أسعد الله أوقاتكم بكل خير، ولقاء متجدد من عالم من المساجد. في واقع الأمر العمارة بتعريفها المبسط والجوهري مرتبط في شكل أساسي بمادة البناء التي تصنع منها العمارة وشكلها المرئي. العمارة في الغالب هي ما نراه، ليس فقط ما يتولد حولها من معاني، وإن كان المعنى له قيمة كبيرة جدا، لكنه يتطلب وقت طويل جدا حتى يتشكل ويصبح جزء من منظومة الثقافة المحلية. المسجد الذي سوف نتحدث عنه اليوم هو وليد بشكل أساسي، وليد المادة التي تصنع العمارة. وكما تعلمون في السابق كانت المادة الطبيعية هي الأساس التي تتشكل منها العمارة. المسجد الذي يقع في مدينة لاغوس في نيجيريا يسمى أبيجو، صممه باتريك وحيد ديزاين كونسلتنتس، وهو يعني مكتب استشاري نيجيري. المادة التي تم استخدامها في بناء هذا المسجد تسمى لاتريت، وهي صخور رسوبية يتم تقطيعها بشكل منتظم لتظهر على شكل طوب أحمر شبيه بالطوب الأحمر المحروق، وهي صخور قريبة جدا من المدينة ومتوفرة بشكل اقتصادي. دعونا نحكي حكاية هذا المسجد المهم، وقبل أن نبدأ في هذه الحكاية يجب أن نثير مسألة أساسية، أن العمارة بشكل عام في وسط وغرب أفريقيا والعمل المهني المؤسسي في مجال العمارة في هذه المنطقة من العالم يواجه إشكالية كبيرة، وقد لاحظنا ذلك في جائزة عبد اللطيف الفوزان منذ سنوات، وحاولنا أن نبحث وندرس الأسباب الكامنة وراء عدم تطور العمارة بشكل عام وعمارة المساجد بشكل خاص في تلك المناطق، رغم أنها مناطق يعني يسودها ويهيمن عليها العدد الأكبر من المسلمين وتتطلب عدد كبير من المساجد. لكن في واقع الأمر أغلب المساجد، إذا ما استثنينا هذا المسجد الذي سوف نتحدث عنه اليوم، هي في وضع بدائي، مجرد يعني غطاء يحمي الناس البرد والحر لأداء الصلاة. وطبعا هذا لا يعيب المسجد هو المكان وليس البناء، لكن بشكل عام الناس تفضل أن ترى دور العبادة في شكل يعني مناسب ومهيمن على البيئة العمرانية، وهذا جزء من الثقافة والفطرة الإنسانية. المسجد يفترض أن يكون أفضل من بيوت الناس، ويفترض أن يعبر عن شخصية المكان البصرية وحتى الفضاء السمعي. طبعا كما نعلم المسجد بأذانه وبتكبيراته وبأداء صلواته غالبا يحدث نوع من النغم ونوع من الشجن اليومي في أوقات متعددة ومختلفة، وبالتالي يظل هذا المبنى حتى وإن كان بسيط من الناحية البصرية يظل مهما جدا في تشكيل شخصية المكان وشخصية ساكنيه. المسجد الذي يعني يقع في مدينة لاغوس ويعبر عن نقلة نوعية في عمارة وسط وغرب أفريقيا، مبني من هذه الحجارة الرسوبية التي يتم تقطيعها باحتراف، وتشكل الجسم البصري أو الجيومتري الذي يراه الناس ويحيط بقاعة الصلاة. التكوين بشكل عام بسيط ومباشر، مداخل قاعة الصلاة التي يعني لا يوجد فيها أعمدة سوى في الجزء الذي يقع فوقه مسجد النساء في الطابق المسروق الميزانين. القاعة مفتوحة يوجد فيها مراوح، الفتحات تذكرنا بكثير من التشكيلات البصرية والمناخية الموجودة في بنغلاديش ووسط آسيا. استخدام الطوب اللترال
لتشكيل الواجهات المخرمة التي تحدث نوع من الشرف لإطلاق يعني حركة الهواء داخل قاعة الصلاة، جزء من الذكاء المعماري التقليدي والمحلي. وفي اعتقادي أن هناك الكثير من التراث الموجود في هذه المناطق من العالم، والتي للأسف يعني لم يتم توظيفها بشكل عميق ومتطور. ربما لم توثق، ربما لم تدرس، ربما لم يعني توضع قيد التجربة. وفي اعتقادنا أن العمارة دون تجربة لا يمكن أن تتطور. يمكن أعتبر هذا المسجد أحد الأمثلة الحية لعمارة المسجد أو عمارة المسجد الأفريقي أو العمارة المسجدية في أفريقيا في المستقبل، التي لا تنفك عن الارتباط بجذورها الطبيعية المناخية وب يعني المكان يعني الذي ولدت فيه. المعماري يعني أثناء بناء هذا المسجد، عندما تم تكسية المسجد وظهر باللون الذي يميل إلى اللون البرتقالي، لأن الحجر محمر والتكسية هي من هذا الحجر، من بقايا هذا الحجر، ظهر باللون البرتقالي الأشبه بالعمارة الطينية. حاول أن يجعل سقف المسجد، وهو يعني سقف مبني من الحديد سبيس تراس، اوكي، حتى يجعل هذا السقف قريب جدا من تكوين المسجد، حاول أكسدة الحديد وحتى يظهر الصدى على الحديد ويظهر بنفس اللون. وكما تعلمون الحديد عندما يسطع يظهر هذا اللون البرتقالي. محاولة لإيجاد نوع من التناغم البصري في داخل المسجد. يعني في اعتقادي أن التجربة التي يعني حاول الاستشاري أو المصمم أن يصنعها داخل يعني المسجد وخارج المسجد لم تكن يعني مرتبطة بمبالغات أو محاولة لإيجاد نوع من التكوين البصري القسري، أوكي، لإظهار المسجد على عكس ما هو عليه. المسجد مبهر ببساطته غالبا، وهذا الجانب الأساسي. مبهر بحركيته الإنسانية، ليس البناء فقط. في الغالب عندما يعني يجتمع الإنسان والبناء داخل المسجد يظهر المسجد بتكوينه العمراني الإنساني، الصوت، الصورة، الفضاء المفتوح، الارتباط بالخارج، الجدران التي يمكن أن تنفتح وتسمح للمصلين أن يمتدون خارج المسجد. كل هذه الاعتبارات وضعت في الحسبان أثناء عملية التصميم. الفتحات يعني هي عبارة عن فتحات يمكن يعني فتحات زجاجية يمكن فتحها أثناء الاكتظاظ. امتداد الصفوف للخارج مسألة تم التفكير فيها، ربما لا تكون يعني بهذا القدر من العملية أنه يكون يعني خيار عملي 100%، لكنه حقيقة جزء من التفكير الذي يجب أن نضعه في اعتبارنا في المستقبل، لأنه عمارة المسجد يعني يصعب توقع يعني عدد المصلين في بعض المناسبات، وبالتالي التفكير في عملية المرونة رغم بساطة المبنى، رغم تقنيته المحلية البسيطة، وإن كان استخدم الفولاذ والسبيس تراس لتغطية السقف يعني تقليل عدد الأعمدة، وهذا توجه الحقيقة معاصر يعني وجود قناعات أن الأعمدة تربك صفوف المصلين. وأعتقد أنه لو وجدت هذه التقنية عبر التاريخ، وجود الأسقف الممتدة للمساجد، ربما لم نجد الأعمدة في كثير من المساجد التاريخية.
أترككم حقيقة مع يعني هذا المسجد للتفكير المستقبلي، ولنأمل أن يكون هناك يعني عمارة مختلفة متطورة في وسط وغرب أفريقيا إن شاء الله تعالى للمساجد في المستقبل. تحياتي لكم.